صوت اللي كنت معاك الليل. شنو المشكل ديالك؟ المشكل ديالي هي مع الاجهزة الخفية، البوليس كل نهار كيجيو يحقرونا، حاقرينا فينا نهار اثنين مع 12 ونص تاع الليل، جاو دخلوا علينا داو لينا كتوبنا، داو لنا فراشنا، داو لينا كلشي، داو لينا فلوسنا، تليفوناتنا، كاع اللي كنكسبو داو لينا. ثاني كذلك البارح مع 4 ونص ديال الصباح ما تنحسوش بهم، كيدخلوا علينا من التمين وبالشلاوه ديالهم، البوليس هازين علينا الشلاوه ديالهم وتيدخلوا يدوا لينا حوايجنا، تيديو لينا كتوبنا، داو لينا كلشي، ما تيخلاو لينا حتى شي حاجة، ديما حاقريننا دوك البوليس، ما تيخليو ما تعطيونا حتى شي حل، ما تيديروا معنا حتى شي حاجة، ديما حاقريننا، ديما جارين علينا تيقولوا لنا نوضوا من هنايا، وما بغاو يديروا معنا حتى شي حل. طرف العصابة اللي دخلت علينا، جارية علينا عصابة من وسط دارنا، والبوليس متحرشين بيا كذلك وما تيديروا معنا حتى شي حل. كنمشيو عند الوكيل تيقول لك راه قال لنا محمد السادس اللي بغا يعتصم يعتصم، اللي بغا يحرق راسو يحرق راسو، حنايا قال لنا اعتصموا، حنا جينا اعتصمنا وما شفنا حتى شي. شحال ديال الوقت دابا عطاتهم؟ 3 شهور. ما كاين لا حوار. 3 شهور وما تنشوف حتى شي حاجة، حنا ديما مقرفصين، ديما مبعدين علينا، ديما جايين تيدخلوا علينا بالليل بسيوفتهم، تيكون معاهم القايد، تيكون معاهم نائب الوالي، تيكونوا الباشا، تيكون الوالي ديال الولاية الفوقانيه، كلشي تيكون حاضر، كلشي تيبقى يتشفى فينا، تيتفرجوا فينا، تيشفوا علينا فوق في الفراش. وانا تبعت حيت ما بقى ليا حتى شي حاجة، كاع داكشي اللي تنكسب داو ليا كتوبتي، داو ليا كلشي كاع اللي تنكسب، قرايتي منعوني منها، هادي سيمانه دابا ما تنقراش ومتبوعه بالامتحان. ديال خاطري يا مامي، وما تندخل ما تنقرا ما حتى شي حاجة، دازوا عليا 3 ديال الفروع وما تنشوف حتى شي حاجة. علاش ما تمشيش تقرا؟ ما عندي باش نقرا، داو ليا كتوبتي. شنو داهم لك؟ داو ليا المخزن، نهار دخلوا علينا نهار اثنين. ما رداو لك؟ ما ردوا ليا حتى شي حاجة، داو لنا المخزن داير من التمين وجايين لنا بالسيوفه. ما نعرف الدولة ديالي فين جات، حيت الدولة ديالي ما تعطاش ليا حقي فيها. انا مغربية ولكن ما محسوباش، بغيت نعرف انا فين نسكن، فين تنسكن، يعطوني يوجهوني للمدينة اللي انا فيها ولا الدولة اللي انا غنمشي، حيت هاد المدينة هادي راه تحقرنا فيها، ما عطاونا حتى شي حاجة منها، احنا عرفنا راسنا اللي بغا يشري لنا حنا موجود، حيت ما بقات ليا حتى شي حاجة، مستقبلي هو تحكم الدولة دوك الناس. داو ليا كل، داو ليا الكتوبه ديالي انا اختي كتقرا في الخامس.